هنايا البنات راني طلعت الزربيه للسطح، فزقتها، وهذا السطيل درت فيه التيد وبديت كنرش عليها كاملة، فزقتها كاملة بالتيد. غنخليها ترطب ونهبط نفطر عاد نطلع نحكها. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. هذا النهار الحد وما مشيتش الخدمة، قلت هذا النهار غير ديال التصبان والتخمال وديال التسياق. يلا اللي عندها شي زربيه طلعها تحطها حدا زربيتي وارى الفريك والهريد. هذا النهار قلت ما نمشيش الخدمة، نطلع الفراش كامل، طلعتو شمشتو الصالون، خويت منه الزربيه، طلعت حكيت راكم شفتوا في الفيديو، حيت دابا المقدمة تاع حكيت وفركت وهرت، عاد جيت ندير لكم مقدمه. المهم طلعت الزربيه، ضربت لها فركه انا وجهاد، حتى هي مسكينه حكات معايا. ايوا دابا غادي نهبط للصالون باش غادي نخوي السدادر، نطلعهم حتى هما يتشمشوا. قال البنات راه ما كايناش الشمس، شوفوا النهار اللي بغيت انا ندير التخمال والتسياق والتصبان الشمس هربات، سيمانه كاملة وهي هاني جيت. ها هو الفراش اللي شمشت. عرفتي البنات راه من قبيلة هو كيتشمش، الريحة اللي كتحمق والله. عرفتي ملي كتشمشوا الفراش كتحسوا به بحال اللي عاد تصبر. المهم طلعت معايا وهنا الحوايج نشرتهم. ايوا دابا يلاه معنا للدار باش تجمعوا معايا ديك السدادر وعاونوني حتى نتوما شوية. شتو اللي كنجبد بالكراطه صغيرة، ها هي تهرسات حدا كضربني، شافني كنتقاتل مع الزربيه، كنت كنكرطها وبغاش تجبد لي الماء، قال لي راني نعاونك، كيدير لها طاق شات كاملة. المهم هي الكراطه تهرسات ولات mini taille. كيف شفتوا البنات، راني قبيلة خويت الصالون، نفضت ديك السدادر، خلاص عندي غير l'éponge خفيف بزاف، ضربي غير بصبعك كيطيح. المهم وهادو شطبتهم من هنايا، جمعت الدنيا سيقتها صافي. دابا غنخلي شوية تنشف في الحارة وغادي نرد كل حاجة بلاصتها. والغدا خلاص راه مازال ما تغديناش. دابا شحال الساعة؟ 2، شحال؟ 3:30. حنايا مازال ما تغديناش، ولكن غداتي راها واجدة تبارك الله عليا كدا قاعدي. البنات اللي عندها هنايا بحال دابا عندها طبله ديال الزاج ولا السراجم هادو ديال الزاج، ديري طويصه فيها شوية ديال ال gel douche والخل والماء، ايوا والحلفه ولا غير سربيته. شوفوا فادي فين كيحط القطة، لا ما نسيت زعما الشغال مع فادي ولا مع البراج ما كيخليوكش تقضي الشغال. شنو كاين فادي؟ صافي هكا حكوها. ومن انا كيعجبني الطبلة حيت راكم عارفين كناكلوا عليها داكشي كيبقاو فيها الطبايع، كنحكها بالحلفه وعاد كنعاود بالسربيته فازكه، وموراها عاوتاني شي سربيته ناشفة ما تكونش كتطلق الخمله. صافي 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 عاونتيني، شكرا شكرا. صافي يلا صافي بارك. البنات ها هو الغديوه ديالنا. هانتوما وجدت هنايا شليضه، البطاطا ومطيشه خيزو والباربه، عرفتي كتجي لذيذة، وكندير لها شوية ديال المعدنوس ومليحه وبزيره وزويته bien sûr، والملحه الابزار الخل هذا الفول مشرمل. ايوا وصافي درت لهم عديسه، غنخلط هاد الشليضه ونحط لهم الغدا ونسخن لهم عديسه، وديك الساعة نتغدى عاد نطلع للسطح باش نشمش شوية ديك الزربيه، نشرها بحال تقطر. كما شفتوا قبيلة فاش كنت جالسة كنسيت هذه ما قلتها لكمش، فاش كنت جالسة كنصبن الزربيه حيت شفتو مشعره ما صبنتهاش بالشيته، الشيته راه غادي تشنتف ليا هادشي كامل وغادي تضيع ما غتبقاش مزيونه. قبضت الزلافه ودرت التيد خلاص وخليتها رقدت، وهبطت للدار فطرت وعاد طلعت باش نصبنها، وكتحكي غير بالزلافه هكا هكا هكا. والله الا انا زعما صراحة اول مرة كنجرب هاد القضية الزلافه. هذه ثاني صبينا عندها حيت هذه مازال جديدة، صبنتها المرة الاولى بالشيته وغير بشوية زعما باش ما يضيعوش هاد الشعر ديالها. والمرة الثانية هي هذه، قبضت الزلافه وبقيت كنحك، والله العظيم الى النتيجة كتحمق. انا فاش كانت فازقه ما كانش كيبان لي لونها، تنشفت دابا راه بحال تقولوا نشفات، والله الى اللون ديالها رجع كيحمق يا البنات. جربوا هذه وردوا عليا الخبر، واللي جربتها تكتب لي في les commentaires كيفاش خرجت لها الزربيه. ثاني ساليت تماره وطلعت باش نشر صاحبتي، حيت راه مسكينه من الصباح وهي هنايا راها ماشي غير قطرات نشفات. المهم البنات نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وكنت درت فيكم شي جد الحماس، وانتم نتوما شمرتوا على كتيفاتكم وانتو خملتوا سيقتوا وجفتوا. المهم تغدينا ولبست دابا حوايجي ولبست للدراري الحوايج، حيت غير غادي نشر الزربيه وغادي نطلع نجلس مع الميمه شوية، لان هند بقى لها غير غدا ان شاء الله وغادي تمشي، بحال تمشي تجلس مع ماما شوية ونشوفوها. ايوا هادشي اللي كاين، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون على ما كنظن غيكون على الرضاعة. المهم حتى نشوف ال programme شنو كاين وديك الساعة نتلاقاو. الى عجبكم الفيديو ديروا j'aime وديروا abonner الى كنتي اول مرة كتشوفي الفيديو ديالي. مرحبا بك عندي في la chaîne، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. bye bye.